السلام عليكم يا شباب. النهارده هنلعب لعبة آه لحظة اشوف اسمها. هنلعب لعبة ايروبلان ريل فلايت. انا هبقى اسيب لكم اسمها تحت في الديسكريبشن، عشان لو اللي عاوز ينزلها او يحملها يعمل اللي هو عاوزه. دلوقتي نبدأ نلعب. انا لعبت كام دور. ادي اول طيارة في اللعبة زي ما انتوا شايفين. ودي طيارة تانية، دي مش هشتريها عشان مش عاوزها. لو عاوزين نعمل فيديو تاني عن اللعبة دي قولولي. ودي الطيارة دي انا مشغلها اهو، بس نفسي سعرها الطيارة دي ب 550,000. دي طبعا اغلى منها، دي اخر طيارة اللي كانت قبل اللي انا قلت لكم عليها ب 550,000 او اللي بعدها تقريبا. طب نبطل كلام وابدأ العب. انا ما معيش دلوقتي الا 30,000. هنا عايزة اسافر، اطلع الرحلة فيه، عشان انا طلعت الرحلة وكان معايا 50,000 بتوع اللي هم عاوزين. فدلوقتي هنمشي اهو. دلوقتي انت في ايه؟ في مطارات انت بتطلع من عليها، وفي اللعبة بتجيب لك انت، بس بتكون انت من غير ما تكون مسافر، من غير ما تكون من غير ما تقلع. في مبات بتخليك بتجيب اللعبة، بتجيبك في الجو من غير ما تخليك تقلع من على المطار. وفي دوار تخليك تقلع من على المطار وتنزل برضه. فانا دلوقتي انا اهو المطار هنا، وهنا من علامة الكاميرا اللي فوق دي ممكن تغير الشاشة اهو. دلوقتي لو عاوزين اي لعبة روبلوكس اكتبوا لي تحت في التعليقات. عاوزين اي لعبة روبلوكس بقى، اي حاجة وانا هنزلها لكم. يا ريت يا شباب تنشروا المقطع ده، تنشروا المقطع ده على كل مواقع التواصل الاجتماعي، عشان عاوزين نوصل لاكبر عدد من المشتركين. عشان زي ما انتوا شايفين انا لسه قناتي مبتدئة، فمش عارف كتير عن اليوتيوب. فيا ريت تنشروا المقطع وتدوسوا سبسكرايب ولايك علشان يوصل لكم كل جديد. واهم حاجة ما تنسوش تنزلوا تفعلوا زر الجرس، هتلاقوه تحت كده جنب السبسكرايب. تلاقوا عاوزين نحول العلامة الحمراء لعلامة رصاصي. حتى التلاتة في الدور الخامس. طيب ألعب الطايرة دي. هنا الدور السادس ده عاوز 50,000، معايا 50,000 يخلص. يلا نشوف. لا هنقل. ماشي يا زياد، ده اخويا طبعا اللي بيكلمني. دلوقتي هنقلع اهو. انا عندي خبرة حتى في الطيران. دلوقتي نبدأ نسرع. طيب دلوقتي نطير زي ما انتوا شايفين كده. يا شباب عاوزين اي لعبة اكتبوا لي تحت في التعليقات اللي انتوا عاوزين مثل اللعبة دي وانا هنزلها لكم. في حاجة انتوا قلتوا. في واحد قال لي اللي انا اكتب، اللي انا اعمل البيت بتاعي في البحر. انا هعمله في البحر طالما انتوا عاوزين كده. ده اخويا اللي بيتكلم طبعا يا شباب. ده شكل الطيارة وهي طايرة. ده بالجوانب انا عاوزها تبقى كده. يبقى كده بتبقى مظبوطة.
ليه؟ عملت ايه غلط؟ طبعا يا شباب، لو عاوزين تطوروا صح لازم تستنوا لحد اخر المدرج، اخر المدرج يعني. المدرج ده اللي هو الموتور اللي انا هطير من عليه دلوقتي اهو، لحد العلامة البيضة دي. شباب الطيارة طايرة دلوقتي، بس شكل الطيارة خرافي. طبعا انا سافرت كتير قوي، بس كان ركوب الطيارة كان ممتع جدا، كان ممتع. ده كان احلى يوم في حياتي اللي انا كنت راكب الطيارة دي. ما كانش نفس الطيارة دي، بس كان طيارة تانية، بس كانت حلوة، كان ممتع اوي. ده كان قبل ما افتح القناة يعني. ابطأ السرعة اللي مش هقفلها. دلوقتي يا شباب الدور ده صعب جدا، ليه انا اقف لحد هنا يا شباب. فريت لو عجبك الفيديو تضغط على زر اللايك، ما تبخلش علينا بزر اللايك، ويا ريت تشترك في القناة، وشكرا.